السلام عليكم البنات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى لكم عيد فطر مبارك سعيد وتكونوا دوزتوه في احسن الاحوال ان شاء الله. هذا الفيديو ديال اليوم جات معطله شويه، حبيت نشارك معكم بعض الاجواء ديال عيد الفطر المبارك، ونشارك معكم واحد الكيكه سهله اللي درتها في الكوتي ديال نهار العيد. كنبداو نهار العيد ديالنا واحد الاجواء اللي زوينه بزاف. واول حاجه عندي انا هي البخور، ضروري اني نعطر البيت بشويه ديال البخور، كيعطي واحد الريحه وواحد الامبيونس زوينه للبيت. عاد كنبداو في التحضير ديال الطبيله ديال الفطور. للاسف ما شاركتهاش معكم، ما بقاش ليا الوقت، فحبيت نشارك معكم هذا الكيك هذا اللي درته في العشيه بالنسبه للكوتي. فهو واحد الكيك اللي كيجي ساهل ولذيذ بزاف واقتصادي، لانه غير بزوج ديال البيضات وبالتفاح وبالفواكه الجافه اللي متوفره عندنا. كنزوقو في الاخير بفيلي هكا ديال الشوكولا اولا ديال الكراميل على حسب الذوق. وغادي نشوفوا كذلك في هذا الفيديو التقديم النهائي اللي درتو المحنشه اللي سبق لي وتشاركتها معكم. غادي نحتاجو للتحضير ديال هذا الكيك جوج ديال البيضات وجوج خمارات، وحده الزا، واحد ياغورت طبيعي، وبه غادي نعبرو واحد قياس سكر وواحد قياس زيت، معلقه كبيره ديال الخل باش كتخلي الكيك يجي هشيش. بالنسبه للتزيين غادي نحتاجو جوج ديال التفاح اللي حكيناه وعصرنا معاه معلقه ديال الحامض باش ما يكحالش، لوز افيلي، زبيب مقطع، معلقه ديال السكر مع معلقه ديال النشا وشويه ديال القرفه حسب الذوق. غادي نخليكم تشوفوا كيفيه التحضير ديالو ونرجعوا بالنسبه للتقديم النهائي. بالنسبه للدقيق كيبقى على حسب الخليط، على حسب النوعيه ديال الدقيق اللي عندكم. انا هنايا الكيك ديالي هزات معايا جوج قياس ديال الياغورت ونصف باش يبقى الكيك مهوي ويجينا مويلو. في الاخير غادي نضيفو معلقه، انا درت هنا عيني ميزاني ديال الخل، كيعطي واحد الهشاشه للكيك. وديجا هذيك الطبقه ديال التفاح اللي كنديرو من الفوق فهي كتجي واحد الطبقه اللي مويلوز وكتعطينا واحد المنظر وواحد النكهه
زوينه لو كيك ديالنا. بالنسبه للتفاح هنايا انا نسيت ما عصرت عليه الليمون، داكشي علاش تلون واحد شويه. غادي نضيف عليه معلقه ديال السكر مع معلقه ديال النشا باش حتى والا كان شويه ديال الماء في التفاح ما تيخسرش لينا الكيك، فهداك النشا كينشف لينا التفاح. انا هنا عندي الزبيب الاسود، لوز افيلي، شويه ديال القرفه بالنسبه للناس اللي كتعجبهم، وغادي نحرك مزيان هاد العناصر بالملعقه، وغادي نحطها على الوجه ديال الكيك كامل. فهاد الكيك ما كيجيش طالع، يعني سواء استعملتو مول دائري اولا مربع فراه ما كيجيش طالع. المهم انه كيجي اموالو مع هذيك الطبقه المقرمشه ديال التفاح. غندخلوه على درجه حراره 180 درجه، نصف ساعه او اقل على حسب كل وحده والفرن ديالها. غادي تلاحظوا هاد الكيك شحال كيجي هشيش بزاف وخفيف جدا، ما كيجيش طالع في الحجم ديالو، ولكن راه كيجي رائع واقتصادي حيت فيه غير زوج ديال البيضات. انا الكيك هنايا زينته بخطوط من الشوكولا، صوص ديال الشوكولا اللي سخنتها. ممكن تزينوه بحبيبات الشوكولا، ممكن تزينوه بالكراميل، ممكن تخليوه هكذا فراه كيجي رائع في المنظر. وكانت هذه هي الطبيله ديال الكوتي اللي حضرت، اللي فيها حلويات ديال اللوز وطبعا الكعك ديال اسفي، فيها لي صابلي والمحينشه اللي كنت قدمت معكم في الفيديو اللي قبل من هذا، شويه ديال لي ماكارون، بيان سور صينيه ديال الاتاي. غنخليكم مع الشكل النهائي ديال المحنشه اللي جات رائعه فعلا. كنصحكم انكم تجربوها، وصفه ناجحه ومعلكه ولذيذه جدا، وممكن انكم تستهلكوها. وهذاك الشيء اللي غادي يبقى لكم تحتفظوا به في المجمد، ماشي في الثلاجه، في المجمد، وكل مره غادي تجبدوا طريف اللي غادي تاكلوه وتاكلوه بالصحه والراحه. كانت هذه هي اجواء العيد اللي تقاسمتها معكم. كنتمنى تكون عجبتكم هذا الفيديو، وكنتمنى لكم عيد فطر مبارك سعيد، ينعاد علينا بالصحه والسلامه والرزق الوافر ان شاء الله. وكنقول لكم الى فيديو مقبله باذن الله.